واش الدراري، معكم غلادياتور في فيديو جديد. فيديو اليوم اللي غندير الدراري على كيفاش تسكيفي بال AWM. نعلمكم الدراري شويه، احنا شوية معلمين ولكن نعلمكم شوية كيفاش تسكيفيو بال AWM، لعيبات، الخصائص. هذا الفيديو اليوم وغتعلموا اقسم بالله توليو تسكيفيو بال AWM وتعلموا ال AWM على حق وطريق. كندوي معاكم وتعلموا ال AWM ديال بصح، يعني ال esquive اللي كيبقاو هذيك اليوتيوبر داك التخربيق بقاو يخبيو عليكم شحال من واحد قبل ما ندويو، كيبقاو يخبيو عليكم الطريقة. انا نوري لكم اليوم الدراري وبتليفون، شوف بتليفون، ما خاصك لا PC، ما خاصك شي دوك الكلاوات كيبقاو يديروا داك التطبيق باش كيسكيفيو، انت غتسكيفيها بايديك. ساهله، طريقه ساهله جدا، وكاع الا ما كانش عندك الشخصية AWM عادي، فهمتوا؟ ماشي مشكل، ماشي شي esquive زعما، فهمتوا؟ esquive عادي. انا نوريكم دابا واحد البورتري وقولوا لي الدراري شوفوا esquive كيدير. ها esquive، ها الاولى، الثانية، شوف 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 esquive كيدير، esquive نقي، شوف كيدير الاولى، الثانية، الثالثة. شوف والله انا هذا مبسط، غندير واحد الطريقة مبسطة. شوف شوف esquive، شي esquive كيدير، كدور ب analogue، يبدا يقول لك بنادم كتلعب ب analogue، ماشي سوقك فيه. الطريقة كما هي الدراري، غتركزوا لي على هاد اللعيبة هادي اللي داير عليها انايا، خاصها تكبر مزيان. هاد اللعيبة اللي كتكون فيها الاسلحة اللي كتختار خاصها تكبر بزاف، فهمتي؟ بحال هاد القد هذا، وهادي خاصها تكبر. شي البوطون ديال ال tir، خاص بوطونه في ال tir، بوطونه في ديك اللعيبة، بوطونه في ال tir، بوطونه في ديك اللعيبة، بوطونه وغادا. وهادي هي الطريقة الدراري. ايوا الدراري هادي هي الطريقة، تعلمتو شوية هادي. ما عليكم الدراري ب like واشتراك. الهدف ان شاء الله هو 1000 abonnés، نحققو ان شاء الله، وان شاء الله فيديو جديد الدراري. وبعدا تعلمتو معنا شوية اللعيبات، فيديو جديد ان شاء الله من بعد يوميا ان شاء الله الفيديوهات. وتنضموا الدراري اشتراك، ماشي ساري والو، اشتراك باش نضم الجيل ديال غلادياتور. و peace عليكم.